كلمات وأداء الشاعر سالم ابن مهدي ابن شمهليل المضيبري الرشيدي. صحيح بعض السوالف ما لا داعي، لا صار ما لا مجال لا تسولفها، عجزت القى حلول البعض الاطباع، بعض المجالس ما ودك توالفها. صحيح بعض السوالف ما لها داعي، لا صار ما لها مجال لا تسولفها. صحيح بعض السوالف ما لها داعي، لا صار ما لها مجال لا تسولفها. عجزت القى حلول بعض الاطباع، بعض المجالس ما ودك توالفها. إلا جبت فيها الصحيح تنبرز الواعي، وتقول ما هو صحيح الله مضعفها. ناس مرضها عطيب تجيب الاوجاعي، وناس تشرف قبل خوا وشرفها. فجوج ربي على الطفسه وساعي، ما بينها ضيفه ولا ابغي اضيفها. نفسي عزيزه وكيل الصاعب الصاعي، واهل المواقف مجال في مواقفها. ماني من اللي تيب طق الاصباعي، من روس قوم ما حققت هوادفها. عبس الحمية رجال ذكرهم شاعي، امجادهم شايد بالي مشارفها. كم طامع في لقاه صار مطواعي، ما لا على طمعة الشجان والفا. عبسي محنك مهول الموت يرتاعي، الموت ربعي لك الله ما يخوفها. مساسع تر وعلم يقنع قناعي، تاريخهم ساحة الافعال تعرفها. ربعي على الكفة على الخيل وسباعي، اللي على الطايله محد يناوفها. حماية البل وترى كل مرباعي، ذيدان ربعي قليلة وصايفها. مدحي لربعي ما هو بمهايط صناعي، كل القبايل تشرفها مواقفها. صحيح بعض السوالف ما لها داعي، لا صار ما لها مجال لا تسولفها، لا صار ما لها مجال لا تسولفها.